بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، واليوم سنستكمل الكلام عن العقائد التي بشر بها بولس في رسائله، ولكننا اليوم سنتكلم عن بعض التفاصيل الهامة المتعلقة بظروف تبشير بولس بهذه العقائد. في البداية، لو كنت مهتما بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس حتى تأتيك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. من المعروف أن أهم عقيدة بشر بها بولس على الإطلاق هي عقيدة الصلب والفداء والكفارة والخلاص. شاول الطرسوسي أو بولس المدعو الرسول هو أول من صاغ عقيدة الصلب والفداء والخلاص والكفارة. هذه العقيدة لم يعلم بها المسيح على الإطلاق، ولقد ذكرنا عددا كبيرا جدا من النصوص التي تتناقض مع هذه العقيدة منسوبة للمسيح عليه السلام في الأناجيل الأربعة. وبالرغم من أن بولس لم يقم بربط عقيدة الثالوث والتجسد بعقيدة الفداء والصلب، فقد قلنا في الفيديو السابق أن بولس لم يؤمن إطلاقا بعقيدة الثالوث أو بعقيدة التجسد، إلا أن بولس هو الذي قام بصياغة عقيدة الفداء والصلب والخلاص والكفارة بناء على خطية آدم الأصلية. وهكذا علم بولس أن الخطية والموت سادا على كل الخليقة بسبب خطية آدم الأولى، وهكذا لم يعد الإنسان بارا أمام الله، بل أصبح مستحقا للعن والموت. وطريق الخلاص الوحيد لتبعات خطية آدم الأصلية هي عقيدة الصلب والفداء والكفارة. وهكذا كان ينبغي على المسيح عليه السلام، الكائن السماوي المخلوق المقابل لآدم عليه السلام قبل الخطية، أن ينزل من السماء ويعيش على الأرض كإنسان، ويصلب ويموت ويدفن ويقوم من بين الأموات ليعطي الحياة الأبدية لكل من يؤمن به. وهكذا أسس بولس لهذا الانحراف الجوهري الكبير جدا في زمن مبكر جدا من التاريخ المسيحي. الإشكالية الكبرى التي وقع فيها بولس هي أنه ربط بين دخول الجنة والحصول على التبرير أمام الله بقضية الصلب والموت والقيامة. وهكذا انحرف بولس عن مذهب كل أنبياء العهد القديم وعن مذهب المسيح عليه السلام نفسه، واخترع طريقا جديدا، عهدا جديدا للدخول للجنة. أما أنبياء العهد القديم ومعهم المسيح عليه السلام فإنهم جميعا علموا بأن التبرير أمام الله ودخول الجنة عن طريق اتباع الوصايا والشرائع والأحكام، وأن أول كل الوصايا هي اسمع يا إسرائيل الرب إلهنا رب واحد. ولكن هناك نقطة جوهرية هامة جدا يجب الإشارة إليها. هذه النقطة هي أن بولس نفسه أشار إلى وجود ما أسماهم بالرسل الكذبة والتلاميذ الكذبة. هؤلاء قال عنهم بولس أنهم أعداء صليب المسيح، وهذا يعني أن بولس أقر بأن هناك معاصرين له كانوا يبشرون بعقائد أخرى مختلفة تماما لعقيدة الصلب والفداء، وبولس سماهم بأعداء صليب المسيح. وهذا يعني أن هؤلاء كانوا يقاومون عقيدة صلب المسيح. وأنا أعتقد أن هذه النصوص التي يتكلم فيها بولس عن أعداء صليب المسيح من أقدم الإشارات التاريخية التي تؤكد على وجود الذين قالوا بأن المسيح لم يصلب، أو على الأقل قاوموا عقيدة الصلب والفداء. هناك أسباب معينة دفعت بولس لكتابة هذه الرسائل التي قام بكتابتها. فإن بولس كان يكتب هذه الرسائل إما ليشرح العقائد المسيحية التي كان يبشر بها، أو كان يكتب هذه الرسائل من أجل حل بعض المشاكل التي ظهرت في المجتمعات المسيحية المبكرة. هذه المجتمعات المسيحية المبكرة أو الكنائس المسيحية التي أسسها بولس كان يظهر فيها مشاكل كثيرة. من ضمن هذه المشاكل مشكلة الانشقاق بين المسيحيين الذين هم من أصل يهودي
والمسيحيين الذين هم من أصل وثني. وهكذا نجد أن بولس كان يشير إلى هذه الإشكالية في أكثر من رسالة. هناك أيضا بعض الإشكاليات الأخلاقية التي كانت تظهر في هذه المجتمعات المسيحية المبكرة، وكان بولس يكتب بعض الرسائل من أجل تقديم حلول لهذه الانحرافات أو المشاكل الأخلاقية. ومن أكبر المشاكل التي ظهرت في المجتمعات المسيحية المبكرة والتي من أجلها كان بولس يكتب بعض الرسائل مشكلة الارتداد. فإن بولس كان يتكلم عن بعض المسيحيين الذين ارتدوا عن الإيمان الذي بشر به بولس إلى إيمان آخر كان يقاومه بولس. وإذا علمنا أن أهم عقيدة بشر بها بولس هي عقيدة الصلب والفداء وقيامة المسيح من الأموات، فإننا نستطيع أن نجزم أن هؤلاء الذين ارتدوا عن إيمان بولس ذهبوا إلى إيمان آخر غير متسق أو مخالف لعقيدة القيامة وعقيدة الصلب والفداء. وهؤلاء الذين ارتدوا عن إيمان بولس، الذين ارتدوا عن عقيدة الصلب والفداء وقيامة المسيح، لم يرتدوا إلا بسبب وجود معلمين آخرين كانوا يعلموا ويكرزوا ويبشروا بعقائد أخرى مخالفة تماما لعقيدة الصلب والفداء وقيامة المسيح من بين الأموات. وهكذا نجد في رسالة بولس الثانية إلى أهل كورنثوس الإصحاح 11 من العدد الأول إلى العدد 15 إشارة إلى إشكالية الارتداد. بولس يقول في العدد 3: ولكنني أخاف أنه كما خدعت الحية حواء بمكرها هكذا تفسد أذهانكم عن البساطة التي في المسيح. فإنه إن كان الآتي يكرز بيسوع آخر لم نكرز به، أو كنتم تأخذون روحا آخر لم تأخذوه، أو إنجيلا آخر لم تقبلوه، فحسنا كنتم تحتملون، لأني أحسب أني لم أنقص شيئا عن فائق الرسل. إشارة بولس هنا إلى الرسل إشارة عجيبة جدا. هل بولس يقصد أن هناك بعض رسل المسيح لم يعلموا بنفس العقيدة التي علم بها بولس؟ فيما بعد سنتكلم عن العلاقة الغريبة جدا بين بولس وتلاميذ ورسل المسيح عليه السلام. لكن كأن بولس يشير هنا إلى أن هناك بعض رسل المسيح لم يعلموا بنفس التعليم التي علم بها بولس فيما يخص يسوع المسيح نفسه وبالبشارة أو الإنجيل التي بشر بها بولس بشكل عام، والمتعلقة بالصلب والفداء وقيامة المسيح من الأموات. بولس يقول في العدد 12: ولكن ما أفعله سأفعله لأقطع فرصة الذين يريدون فرصة كي يوجدوا كما نحن أيضا فيما يفتخرون به، لأن مثل هؤلاء هم رسل كذبة فعلة ماكرون مغيرون شكلهم إلى شبه رسل المسيح. وهذه قضية في غاية الأهمية. بولس يتهم بعض رسل المسيح بأنهم كذبة، أو بأن هناك معاصرين لبولس يتشبهون برسل المسيح يبشرون بعقائد غير متفقة وغير متسقة مع العقائد التي بشر بها بولس. وأنا أكاد أتعجب لو كان هذا النص يقصد أن بولس يكذب بعض رسل المسيح ويقول عنهم رسل كذبة، فهذه بجاحة شديدة. لو افترضنا بالفعل أن هناك من ظهر لبولس في نور وعلم بولس عقيدة الصلب والفداء وقيامة المسيح من الأموات، اقتنع بولس بالفعل أن هذه العقيدة هي العقيدة الصحيحة بسبب أن الذي علمه هذه العقيدة ادعى أنه يسوع المسيح، كان ينبغي على بولس أولا أن يذهب إلى رسل المسيح ويقص عليهم هذه العقيدة ويأخذ موافقة من رسل المسيح لكي يبشر بهذه العقيدة. وسنتكلم عن هذه النقطة فيما بعد عند الكلام عن علاقة بولس مع تلاميذ المسيح. لكن في النهاية كأن بولس لا يبالي بأحد ويعتقد أن له سلطان بالفعل من المسيح عليه السلام
لكي يبشر بهذه العقائد. ومن خلال هذا اليقين الموجود عند بولس وهذا السلطان المزعوم أصبح بولس يكذب غيره من الذين يبشرون بعقائد مخالفة للصلب والفداء وقيامة المسيح من الأموات. ورغم أنهم من المفترض رسل المسيح إلا أن بولس يقول عنهم إنهم رسل كذبة وأنهم مغيرون شكلهم إلى شبه رسل المسيح. ثم يقول بولس العبارة العجيبة: ولا عجب لأن الشيطان نفسه يغير شكله إلى شبه ملاك نور. أيضا في الإصحاح 11 من رسالة بولس الثانية إلى أهل كورنثوس الأعداد من 22 إلى 26 كأن بولس يريد أن يجعل نفسه أفضل رسول ضمن رسل وتلاميذ المسيح. وهكذا نجد أن بولس يقارن نفسه بتلاميذ المسيح ويريد أن يجعل نفسه أفضل واحد فيهم. في العدد 22 بولس يقول: أهم عبرانيون فأنا أيضا، أهم إسرائيليون فأنا أيضا، أهم نسل إبراهيم فأنا أيضا، أهم خدام المسيح، أقول كمختل العقل فأنا أفضل. بولس يجعل نفسه أفضل من تلاميذ ورسل المسيح. ثم يذكر مواضيع كثيرة جدا ومشقات وأمور تحملها بولس، وهو يفترض أنه أصبح أفضل من تلاميذ المسيح لأنه تحمل كل هذه المشقات. وفي النهاية يذكر الآتي في العدد رقم 26: بأسفار مرارا كثيرة، بأخطار سيول، بأخطار لصوص، بأخطار من جنسي، بأخطار من الأمم، بأخطار في المدينة، بأخطار في البرية، بأخطار في البحر، بأخطار من إخوة كذبة. وهكذا يشير بولس مرة أخرى إلى الإخوة الكذبة أو الرسل الكذبة. أهم نصوص على الإطلاق تكلم فيها عن إشكالية الارتداد موجودة في رسالة بولس إلى أهل غلاطيا. بولس يقول في بداية الرسالة في الإصحاح الأول من العدد 6 إلى العدد 9: إني أتعجب أنكم تنتقلون هكذا سريعا عن الذي دعاكم، أي بولس، عن الذي دعاكم بنعمة المسيح إلى إنجيل آخر. يعني هناك دعوة أخرى ورسالة أخرى وبشارة أخرى لا تتعلق بالصلب والفداء وقيامة المسيح من الأموات. هؤلاء أهل غلاطيا ارتدوا عن بولس إلى عقيدة أخرى. بولس يقول: ليس هو آخر غير أنه يوجد قوم يزعجونكم ويريدون أن يحولوا أو يحرفوا إنجيل المسيح. يا للبجاحة! بولس الذي بدل دين المسيح وحرفه يدعي أن آخرين هم الذين حولوا وبدلوا وحرفوا دين المسيح ورسالته ودعوته وتبشيره. بولس بمنتهى البجاحة يقول: ولكن إن بشرناكم نحن أو ملاك من السماء بغير ما بشرناكم فليكن أناثيما، أي فليكن ملعونا. بولس يقول: لو أنا بولس نفسي قمت بتغيير كلامي وتبت عن دعوتي وقمت بالتبشير بدعوة أخرى مخالفة عن الصلب والفداء فليكن بولس ملعونا. يقول بمنتهى البجاحة: لو ملاك من السماء نزل وبشركم بغير الصلب والفداء فليكن هذا الملاك ملعونا. ويجب التنبيه على أن بولس يعتقد أن الملائكة منهم الأبرار ومنهم الأشرار الفجار. وهذه هي عقيدة النصارى في الملائكة، أن الشيطان في الأصل كان ملاكا لكنه زاغ وانحرف فأصبح شيطانا. أيضا بولس في رسالته إلى أهل فيليبي في الإصحاح 3 العدد 17 إلى 19 يذكر أناسا كانوا يشاركون بولس في دعوته ولكنهم ارتدوا وأصبحوا أعداء صليب المسيح. بولس يقول في العدد 18: لأن كثيرين يسيرون ممن كنت أذكرهم لكم مرارا والآن أذكرهم أيضا باكيا
وهم أعداء صليب المسيح. هذا يعني أن من زملاء بولس الذين ذكرهم بولس في رسائله ضمن القديسين ارتدوا عن عقيدة بولس وأصبحوا أعداء صليب المسيح، بمعنى أنهم أصبحوا ينكرون عقيدة الصلب. من خلال كل هذه النصوص السابقة أثبتنا بما لا يدع مجالا للشك أن هناك معاصرين لبولس وهناك تلاميذ للمسيح عليه السلام لم يعلموا بالعقيدة التي علم بها بولس. بولس يسميهم رسل كذبة ويسميهم أعداء صليب المسيح. وهكذا بالرغم من أن بولس أدخل هذه العقيدة في زمن مبكر جدا من التاريخ المسيحي، إلا أن هذه العقيدة كانت تقاوم منذ البدء. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في الفيديو القادم سنناقش أمرا هاما جدا وجوهريا: علاقة بولس بتلاميذ ورسل المسيح. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر أعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. وإذا كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.